بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. صدق الله العظيم. السلام عليكم مشاهدي قناة مملكة علم النفس. حسب علم النفس، هذه 3 عادات زوجية صغيرة قد تؤدي إلى الطلاق. لا توجد علاقة زوجية مثالية خالية من المشاكل، بل إن الخلافات والمشاكل جزء من أي علاقة زوجية، ولكنها لا تعني بالضرورة أن تؤدي للانفصال وانتهاء الحب بين الزوجين. ولكن علماء النفس صنفوا بعض العادات الخاطئة والصغيرة على أنها تؤدي للانفصال والطلاق. لهذا فهذا الفيديو بمثابة تحذير لكل الأزواج من 3 عادات زوجية صغيرة قد تتسبب في تدمير كل المشاعر بين الزوجين وقد تؤدي إلى الطلاق. أولاً، إفشاء الأسرار. لا ينبغي بأي شكل من الأشكال أن يقوم أحد الزوجين بإخبار الآخرين ولو كان أقرب الناس بما يحدث بينه وبين شريكه. ولو تحدث كل من المرأة والرجل عن بعضهما أمام الأصدقاء، فهذا دليل على أن الاحترام بينهما والحب أصبح جزءاً من الماضي. ثانياً، عدم الرضا بما تفعله. لو كان أحد الزوجين يقوم بكل جهده من أجل إرضاء وإسعاد الشريك، بينما هذا الآخر لا يرضى أبداً، فعليه وضع حد لهذا الأمر، لأن ذلك سيشعره مهما طال الوقت بالضيق، وسينفذ صبره عاجلاً أم آجلاً، مما يهدد بانتهاء العلاقة. ثالثاً، التقدير. فإن التقليل من شأن ما يحبه شريكك أو العكس يعني أنك لا تحترمه، لهذا إياك أن تقلل من شأنه أو شأن اهتماماته ولو كان الأمر بسيطاً. وبهذا نكون قد وصلنا إلى نهاية الفيديو. كانت معكم المعلقة الصوتية ولاء محمد. نشكركم على حسن الإصغاء والمتابعة.